لا لا لا، هذا الجهاز صدمني. يقول لك هذا يمنع الشخير. اخوان تشوفون اخوان، عباره عن لاصق اثنين تخلي من هاي الجهه ومن هاي الجهه وبعدها يجي جهاز. هو جهاز ما ادري اداه ما ادري قطعه. المهم يا اخوان يعني هي هاي القطعه خليها على خشمك وخلص يعني يكبر الفتحه مال الخشم وتقدر تستنشق الهواء باريحيه. طبعا هاي تفيد للاشخاص اللي دائما يزعجوك، تقعد لو تنام لو تطلع ما ادري شنو، هذا يشخر وصوته عالي. فتجيب هذا الجهاز خليه بجيبك وتقول له يابا حطه حتى نام بسلام. ولايك واشتراك.